عندنا يا الربع ناس متعودة على العقال. عندنا يا الربع لعبة 10 و20. 10 و20 هذه من الألعاب القديمة اللي كانوا يطبقونها الطيبين شرواكم. حنا بنحط الكورة ذي في النص، أبعد منه 10 إلى الكورة، ومن الكورة إلى غادي 20. راعي 20 معه العمامة، وراعي 10 يروح لما نعلن انطلق يروح يجيب الكورة 10 ويجي معود كم؟ 20. صارت كم؟ 20. فاللي جاي من هناك 20 بعمامته، اللحق الرجال قبل يوصل ويزبن عندكم هنا، فتبجه بالعمامة مرة ولا مرتين ويعتبر الفايز اللي راعي 20. وان لاذ بالكورة ودخل عليكم هنية وقال أنا دخيلكم وسلم، الحمد لله على السلامة، هو الفايز. واضحة يا أبو؟ واضحة واضحة. فهمتوها؟ يلا بسم الله، أنا ببدأ. أنا نطبق. من معه؟ من يطبق معه؟ أنا بلعب الكورة. ها؟ منو؟ من اللي بيطبق مع الرجال؟ مع أبو فهد. هي بتسابق قدام. هي مع أبكر وأبو فهد لأن رجالهم طوال. هي تعال يا صالح، يلا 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 كذا بالطريقة. كلكم ذا الحين كلنا الشايب مع الشايب، ما عندنا مشكلة. انا اذا في سباق ابو عبد الله، انا اذا في سباق طريدي انا بيني وبين الرجال عند الباب نعود. طيب ذا الحين ذا الحين افهمك الطريقة. لياقه صفر بس. عندني 10 يا صالح، بس عندني 10. ها خليك انت تجيب العمامة، انت تسبق. انا عطني والله لا جلده جلد والله يا ابو عبد الله، والله حقي عليك تشرح مرة ثانية. طيب اشرح مرة ثانية. ابشر ابشر. شوف يا الله عد يا صالح، عد يا صالح، صالح عد 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ممتاز، هذه 10، حطها عندك، حط الكورة. هذه 10 يا جماعة. لا اله الا الله، هذه 10. يا ابو فهد، انت وابو فزاع. وش ابو فزاع؟ ابو فزاع مو بلامك ابو فزاع، مو بلامك. لا انا شايف انه يطفى. لا لا بشرك، حطينا له سلك مثل دباب البحر، اضغطه يطفى. يقول راسه مثلث. تونا نشوفه يقول شوف اشوانك ما فكيت راسك ولا حلقاتك، انا منسحب. حرام عليك. اشوفكم تغسلون ثيابكم ولا يحتاج ماكو. ابو فزاع خلك عندك. تعال هنا يا فهد، هذا فهد 20. تعال هنا يا فهد. عاش عاش ابو فهد. هنيا بين الشجرتين ذي ولا بعد الشجرتين بشوي. تعال هنا يا فهد. ها هنا هنا. روح هناك يا صالح. 20 20 20 20. خلاص حسن اصبر والله. لا بعيد يا ابو عبد الله. انا عارف انه بعيد لانه بياخذ 10، هو 10 جاي و10 رايح. هذا اكثر. اقول عبد الله يجي 10 وبيعود. ها بس عندك يا صالح. شوفوا يا الربع. صالح الان ابو فجري. لحظة لحظة، خليك خذ الكورة، خليك. ايوه بياخذ الكورة، انت تجي على طول اول ما نعد. ما في عدل دحين. صالح لا فشخ رجليه عن طعمك 10 خطوات ما شاء الله. رد الكورة مكانها. ها ها لا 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 اسمع. لو حطيت هذيك 15 اكثر. تسمحون لي يا جماعة. ايش اقول ايش اقول اذا جيت؟ عطوا ابو عبد الله جو، عطوا جو. اللهم صل وسلم. قولوا لا اله الا الله. لا اله الا الله. سيب الكورة، سيب، انا ارجعها يا سيدي. الان صالح لما اعلن هو اللي بيروح ياخذ الكورة. طبعا 10 خطوات صالح، و10 راجع، كم هذه؟ 20، وذاك 20. هذا خط واحد وهذا خطين رايح جاي. فايش اللي بيحصل؟ صالح بياخذ الكورة، ان جابوا فهد ولحقه قبل ما ياخذ الكورة يمرغه مرة ولا مرتين، وتكفى جوده، تكفى يا ابو فهد. ازهله. اي والله ما ادري اخاف تلحق ولا ما تلحق. يا ابو فهد حطها في العراقيب، حطها في العراقيب. هزها. ان وصل صالح قبل ما يلحق ابو فهد ويضربه، معناته زبل ودخل عندنا وهو الفايز. اللي لحقه ابو فهد واضربه. الوصول فين؟ هنا هنا هنا. الفي. بسم الله. اصبر يا ابو فهد، ارجع ورا، ارجع ورا، ارجع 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 ورا، ارجع ارجع. انا عارف ان المكان خلاص. ارجع كمان. لا يا شيخ، لا لا، هنا انت رجعت ترى ورا. لا لا لا، مكانه مضبوط. طيب جاهز يا ابو فهد؟ جاهز. جاهز يا صالح؟ عبد الله، عبد الله، انت من انطلق انطلق. الحق الرجال، الحق الرجال، الحق الحق. لا لا. يا ويل ويلا. واضح الفكرة؟ خاف منك، خاف منك بغير درجه. ها؟ عيد عيد عيد. زحلق الرجال، زحلق. امسك فرامل زين يا صالح، امسك فرامل زين. عبد الله، عبد الله انزل الشبح. عندي اقتراح، خل هذاك له 25. ما في لحم. لا لا 20. 25 هذه الكعه وكيف يشيلها ما يمدي. الحين قبيل يقول ابو فزاع ما في عدل. صالح صالح لو صرت عندك كورة شوتها فيه. لا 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 لا. وهذا 10 يلا يمدي. لحظة لحظة يا الربع. ها انتبهوا انتبهوا، استعدوا، انطلق. يا ويل. خلاص خلاص خلاص، فاز فاز ابو فاز صالح. يلا اعطوني اثنين. لا شوف، ما ينفع سلفر وتحطه في الرياض. ما شاء الله عليه، ما شاء الله، حطه في الرياض يلحق. ما لحقه يا ولد. اللعبة يا ابو عبد الله، سلفر يصير بالمجمع وحنا نصير بالملك فهد هنا في الرياض. يا الله يا الله. تقول ما لحقه، هذا راقد معه في الغرفة لو يضرب. لا لا شوف، صل على النبي. ما دام زبن هنا ودخل قبل ما يجي ابو عبد الله، ما يلحقه. ابو عبد الله هذا غش الصراحة. قم. سلفر الحين اسبوعين يروح لهاله على رجليه، يعني سريع الرجال. يروح القصيم يا اخوي. اي والله. تعال يا عزوز، وابكر تعال يا ثقيل. عزوز. ايوه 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 يا عزوز. ايوه ايوه. اخلص. وش اسوي؟ قم نسوي زي صالح. تعال يا ابو فزاع. خليني اخر شيء عشان الشماغ والدنيا بتروح بتنحاس والله الدنيا. لا لا والله بتنحاس. لا صدقني، خليني اخر شيء ابشر والله، والله بتنحاس. طيب ابو مشاري، من ابو مشاري ومن معه؟ لا لا والله. تعال يا ابو صالح. والله ما ادري بينفع بتمرين هالعصر ولا لا. تعال يا ابو صالح وتعال يا ابو حمود. ايه يا ابو حمود. يلا ابو صالح. يلا يا ابو صالح. الله حيو يلا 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 باللي جاء يا مرحبا. هاك يا ابو صالح. ايوه ايوه روح هناك، روح هناك. ايوه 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 ايوه. مثل من جديد، مثل من هيا هيا، لا تروح. هنا هنا يا ابو حمود، هنا يا ابو حمود، هنا يا ابو حمود. خليك هني. بقربه بقربه. تعال لا ابو سليمان عطى 5 خطوات. ما لا لا ما برايح بعيد. تعال يا ابو صالح. بدنية. لا لا ممتاز. يا ولد يا ولد يا ولد. طيب هي تعال تعال هنا. ابشر ابشر ابشر. لا بسم الله على ابو صالح. بسم الله الرحمن الرحيم. بس هنا هنا. هنيه. ارجع شوي كمان شوي. أيوة. بس لحظة لحظة. قولوا ما شاء الله تبارك انتبه لا الله. تزحلق يا ابو حمود. روح. لا بعته. خلي يكونون في عدل. خله في مكان. طيب شوي ورا يا ابو صالح. واحدة واحدة. شوي ورا يا ابو صالح. واحدة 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 واحدة. طيب ارجع ورا يا ابو سليمان. نعم نعم. جاهز يا ابو صالح؟ جاهز. ايوه لحظة يا الربع، صلوا على النبي. اللهم صل على محمد. الله يبيض وجيهكم ومن يقول ويرفع قدركم وقدرك. والله ما قصرت يا ابو حمود انت وابو صالح. تسلمون. وانها مشاركة ما احلى منها يا الربع. حلوة والله، ما احلى تشاركون ابائكم وجدانكم وفي مناسبات مثل هذه المناسبات ان ندخل الفرحة على من هو موجود وننبسط. لا تنسون شيبانكم، تكفون. واللي ميت جده قبل تطلع الكورة. توكلنا على الله. ابو عبد الله، جدي الله يرحمه قبل تطلع الكورة متوفي. بسم الله. بعد 3، ها؟ بعد ما صار 3، 1 2. لحظة لحظة لحظة، تعود بعد 3 تكفى. ارجع يا ابو صالح، يا ابو صالح. نعش الامور. 1 2 3. الحق الرجال، الحق الرجال، الحق ابو سليمان، الحق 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 الحق. ابو سليمان، ابو سليمان. يلا عطوا بالعافية، اعطوني التحية لهم، اعطوني التحية. ابو سليمان يستاهل ابو سليمان. طيب الله وجهك. الله يعطيك العافية ابو صالح. يلا تعال. الله يعطيك العافية. يلا عزوز. يلا عزوز. انسحب. لا وين سايق؟ انت ابو. انت فهد، انت فهد. الديربي. ابو فهد. ايه ديربي القصيم، عنيزه وبريده. تعال يا ابو فهد. الديربي. تعال يا ابو فهد. الديربي الديربي. لا تعال يا ابو فهد، تعال يا ابو فهد. ابو فهد فرصتي ذي. ابو فهد خل كذا. ابو فهد نبي العقال قبل يوصل. لا خله يا عزوز. لا انا ديربي القصيم. خل كذا، خل كذا. ايوه والله يا ابو عبد الله سبحه وبوت وثوب مرودن ومسابقات طعمك، كل شيء جمعته ما شاء الله عليك. والسبحه مع دقيقة هص. لا قريب تراه، وثاني شيء تراه ناوي يشهر. سلفر ترى سلفر والله ما يجيبك، والله ما يجيبك. لا قولوا لا اله الا الله، لا اله الا الله. لا يزيد يسدح. ما شاء الله ما شاء الله. سلفر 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 سلفر. اوريك شيش عزوز. عبد الله عبد الله والله جابك. لا برجعك شوي. لا بتجيب يا عزوز، بتجيب. لا صالح عطني شيء العزوز. عزوز ورا بين الشجرتين ذي والله. لا قريب. عزوز عزوز عزوز. يلا لحظة يا ربع، صلوا على النبي. لا بسم الله. قريب يا رجل. وين اللي قريب؟ لا ما شاء الله تبارك الرحمن. جاهزين؟ 1 2 3. يا ويل ويلا يا ويل ويلا. جابه جابه اخر مرة جابه. لازم تاخذ يا ابو فهد، لازم تاخذ الكره وتنحش. يا عبد العزيز لا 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 ارجع ارجع ارجع، ما تنفع، ارجع وراك. عاش عزوز. لازم تاخذ الكورة وتنحاش. ها عود وراك شوي، عود عود بعد. ايه عود عود بعد. خلاص. لا ما في خلاص، عود وراك الحين المساء. اي بس ابو عبد الله ما لعبها صح، المفروض عود وراك، عود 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 عود. لا للنقطة اللي عندك. يا عبد الله ناظر قسم له صارت. لا والله انها اقرب منك، انها لك اقرب. يلا ها عندي بس اقتراح بسيط. شفت اللي جاي من هناك؟ إيه؟ هذا جاي مدرعم، لكن هذا ضعيف يبي له تدوير. اللي يجي هنا قرب الكورة شوي. قربنا. يلا اصبر، جاهز؟ 1 2 3. لا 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 يا ابو عبد الله ما يصح. هاي عود عود. استعد يا ابو ثامر. مستعد. يا ثامر يا عزوز يا ابو ثامر مستعد. روح عد العد. لا وخ انا بمسك عشان ما يتحرك. لا لا حل حل حل. 1 لحظة 2 3. عجل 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 عجل. ولا ولا. ما ازعل. ترحم على والديك يا اخوي. هذه اللعبة الأولى وانتهينا منها. تبون لعبة ثانية ولا نخلي فاصل شوي ونعود لها؟ لا والله شد حيلك قبل تحمى الشمس طال عمرك. والله؟ اي والله حمى الشمس طال عمرك خلاص. طيب ايوه ما شاء الله على سلفة. يا ابو عزوز تسلم. يعطيك العافية عزوز، بس والله قلبك رحوم. طيب رحمته يا جماعة. نعطيهم الحبل.